अस्सलामुअलैकुम सामीन। 10 जुमादुल उला और 25 नवंबर है। आज की खबर की शुरुआत दोहा कतर के साबिक इमाम कारी मोहम्मद सलमान मुज़फ़्फ़रनगरी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। माशाल्लाह आपने ये तिलावत सिरसली कलां के मदरसा दारुल ज़फ़र अल इस्लामी में मुनक़िद मुसाबक़े में की है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم